لو شفت واحده بتزل في طليقها ابو اولادها برؤيه الاولاد هتتصرف ازاي؟ يلا يا مليك بابا مش هيجي معايا. لسه على فكره ما عندوش موضوع، انا عايز اقعد معاه شويه. انت الرؤيه بتاعتك ساعه واحده بس، اكتر من كده ما تطلبش. الصدمه غدا 6:10 بتوقيت السعوديه على MBC 1. رمضان يجمعنا.